عمرك سألت نفسك القصة بدأت إزاي؟ مش قصة بناء مدينة أو حضارة، دي قصة الكون كله، وقصة حب ما بين ربنا والإنسان. بدأت بكلمة وانتهت بوعد غير شكل التاريخ كله. في الأول خالص ما كانش فيه غير ربنا، وفي 6 أيام ربنا رسم لوحة الكون كله: النور، السماء، الأرض، والشمس، لحد ما جه تاج الخليقة كلها، الإنسان. ربنا خلق آدم وحواء وحطهم في الجنة، حياة ما فيهاش وجع ولا موت. لكن الحية دخلت بخبث، والإنسان اختار يسمع كلامها ويكسر وصية ربنا. هنا حصل السقوط، يعني الانفصال عن ربنا. بس المحبة ما خلصتش. ربنا في وسط العقاب اداهم وعد بالخلاص، إن نسل المرأة هيسحق رأس الحية. لكن الشر دخل بسرعة، وقايين قتل أخوه هابيل في أول جريمة في التاريخ. وعشان خطة ربنا ما تقفش، ربنا عوض آدم وحواء بشيس، اللي من نسله كمل مشوار الإيمان والبر، وسط عالم ابتدى يتملي بالفساد. ومع الوقت الشر زاد جدا، فكان لازم يجي الطوفان عشان يغسل الأرض. ومن وسط الغرق ربنا نجى نوح البار وفلكه عشان تبدأ رحلة جديدة للبشرية. بس يا ترى بعد الطوفان والزحمة دي ربنا هيختار مين يكمل معاه المشوار؟ ده اللي هنعرفه الحلقة الجاية.